عندك صورة مصورها الصبح وعايز تخليها بالليل؟ التصوير بالليل حاجة صعبة جدا، فمعظم الناس بتصور في ضوء الشمس. طب لو صورنا صورة الصبح وعايزين نحولها بالليل نعمل ايه؟ انتاج، حد يطفي الشمس. هناخد لاير جديدة منها ونحولها لسمارت اوبجكت. ليه بنعمل سمارت اوبجكت؟ عشان لو لأي سبب من الأسباب حصل وبوظنا حاجة يبقى الأصل سليم. هناخد من السمارت اوبجكت ديت 3 كوبيز. كوبي 1 ده هيبقى الشيدز بتاعتنا. كوبي 2 دوت الانتيرير لايت، الحاجات الداخلية، فور اكزامبل الشبابيك، الأوضة، living room and so on. وعندنا تالت حاجة الاكستيرير لايت. هنهايد الاتنين ونمسك واحدة واحدة. في الشيدز هنروح على فلتر، كاميرا رو فلتر، وهننزل اكسبوجر. واحنا بننزل اكسبوجر هنزود الهايلايتس شوية ونقلل الشمس، لأن طبيعي طول ما مفيش شمس فالغيوم ما عندهاش لايت تديفيوز، فبالتالي مفيش شادوز تقريبا. وفي نفس الوقت لو في لايت فهو لايت صناعي فبيبقى هارش لايت اوي. عندنا الانتيرير لايت هناخد نفس الستبس، كاميرا رو فلتر، هننزل بالاكسبوجر برضو، بس المرة دي هنخلي التمبريتشر عالية شوية عشان تبقى مايلة للورم لايت. تعالوا نشوف لو زودنا هايلايت شوية يحصل ايه. ممكن نزود حتة بسيطة. ده الانتيرير، وهنكرر نفس الكلام مع الاكستيرير بس هنزودها towards the cold. نسيب أهم حاجة. الستيب اللي جاية ماسكينج كلها. هنبتدي الماسك أي حاجة بترفلكت اللايت ونقسمهم انتيرير واكستيرير. هنعمل ماسك ودي الانتيرير، فهنبتدي نزوم. طبعا اللي انتوا شايفينه لو عملتوا زوم اوت شايفين الدنيا معكوسة، وده المطلوب ان احنا نمرك على كل اللي احنا عايزينه وفي الاخر هندوس كنترول اي ونعمل له انفرس. تمام، كنترول اي انفرس، ابتدت تنور الانتيرير. الشايلايت
نبتدي بقى ننور الشبابيك اللي في الباك جراوند. ممكن نقلل السوفتنس الهاردنس بتاعها شوية فتبقى سوفت. بنقلل الفلو ونقلل الاوباستي، نبتدي نكليك شوية عليه. وبكده نكون خلصنا الانتيرير لايت. نخش على الاكستيرير لايت، نفس الكلام بالظبط. هنعمل ماسك وبكده في الثلاث خطوات بس وقبل من 10 دقايق تقدري تحولي اي صورة من صبح لبليل. طب لو عندي صورة بالليل وعايز اخليها الصبح، اتفرج على الفيديو بالشقلوب.